كرهت الحب بسببك، عشان كدبك بشوفه كتير على لسانك. كرهت أحب من بعدك، عشان خليتني أكون شكاك، عشان حولتني الإنسان ملوش جناحات، عشان خليتني أكون واحد عايش بين قطه وكلابه، خروجي عبارة عن بصة على الشارع من الشباك. بقيت بأذي اللي بيحاول يقرب ليا من قلبه، وأحس بإنه هيقرب عشان يوجعني ويسيبني، وكل ما حد يجي عليا ويقرب أحس بإنه بيقرب عشان يخدعني في الآخر، فبتاخر وببعد من قصاد عينه. ياما نفسي أقول له أنا بابي مفتوح لك، وأقول له لو لقيت مرة بابي مقفول فامسك خد أهو المفتاح وخليك جنبي للآخر، لكن خايف. أنا جوايا مش زي اللي ظاهر فيا من بره، أنا جوايا نفسي أطير وأحب بجد زي الناس، لكن جناحاتي من برايا مجروحة. بقيت شايف حلاوة الحب قدامي، لكن ما أقدرش أقرب ليه ولا أجرب، أبص وبس، لكن ممنوع أعيش اللمس. أكن في أكلة نفسي في معلقة منها، وممنوع إن أدوقها بإيدي والمسها. أكن نفسي أحضن حد بيوحشني، لكن في صور بيني وبينه. عارف إنك تحس بنوع من الحرمان، عارف إنك تكون محروم، تكون إنسان. أدى اللي أنا حاسه دلوقتي، يكون نفسك تكون عايش واحد عادي، مجرد حد عادي وبس، وهو ده كل أحلامك، واحد عايش بكل بساطة مش أكتر، لكن ما انتاش عارف تقدر. بقيت بنطق وأقول الآه، لكني بقولها مكتومة، عشان قلبي ما هوش قادر يخرجها بصوت عالي. أقول إيه؟ ولا عيد بقى إيه؟ أقول منك بقى لله، خسارتك ليا مكسب كنت بتمناه، وجودك في الحياة بتاعتي كابوس وخلصت أنا منه. كلامي مش وجع قلبك أنا عارف، ده من إمتى البعيد بيحس، ده قلبك جوا منه تراب. لعمرك يوم عرفت تكون رجل بصحيح، لعمرك يوم عرفت تعوم في وسط الموج، لكن آخرك بتجري بعيد عشان الموج ما يكلكش، بتكذب كل ما بتقول ما بكذبش. خيانتك ليا شيء عادي، وزي الشرب والمية، تكون غلطان في حق كتير، وشاهد ناس عليك يالي، وشاهد ناس ومن دمك يقوموا يغلطوك وانت كلامهم ليك بتاخده ترمي في المية. فيش مرة لقيتك فيها بتقول انا غلطان، مفيش مرة لقيت منك ندم صافي وطالع من بياض قلبك، لكن قلبك ده كله صفار. مفيش مرة تقول انا اسف المرة دي، انا فعلا غلطت بجد، لكن يوم ما تجيلي تتأسف يكون أسفك تزيد في العين. أكنك حد ما بيغلطش، أكنك حد معصوم من الأخطاء، وهو أنت ملاك بجناح وأنا معرفش. بتقلب كل غلطة عليك لغلطة عليا في الآخر عشان أسكت وأتاخر، بتقلب الترابيزة على دماغي ودي عادة فيك عشان ما يبانش إنك كنت يوم غلطان، تتهيس علشان تغلطني بغلطة ماليش ايدين فيها، وتيجي تقولي في الاخر انا اللي غلطها واقصدها وانا اصلا ماليش فيها، ولا ان في الاخر بصماتك كانت هي اللي على الغلطات، لحد الشك متمكن يعيش جوايا ويعشش، ومش راضي يسيبني في حالي ويفركش، ولا انك اذيتني بجد بزيادة. اقولك برضو على حاجة ما تستعجلش، عمايلك فيا رجعالك بنفس السنس.